السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لجميع متتبعي قناة بروفيسور Canal لتعلم اللغة الإسبانية. Hola, muy bienvenidos a todos nuestros seguidores de Canal Profesor Canal para aprender el español. Muy bien. Entonces hoy vamos a ver un vídeo, está especialmente para los alumnos de segundo año de bachillerato. Hoy no vamos a ver un curso nuevo, sino vamos a ver un vídeo especialmente para alumnos de bachillerato. يعني اليوم ما غاديش نشوفوا درس وإنما فيديو خاص لتلاميذ تانية بكالوريا اللي عندهم امتحان وطني. muy bien. ان شاء الله من خلال هذا الفيديو هذا غادي نتعرفوا على كيفاش خصنا نتعاملوا مع الامتحان الوطني وكيفاش يمكننا يعني نعرفوا الطريقه كيفاش نجاوبوا على الاسئله. muy bien, perfecto. كما كتشوفوا هذا امتحان وطني للغه الاسبانيه لسنه 2013 شعبة الاداب والعلوم الانسانيه المعامل 3 ساعات فقط لهذا الامتحان. muy bien. اذا اول حاجه كتعطينا في الامتحان هو تكستو يعني نص. اذا قبل ما نقرانا النص ندير واحد النظره شامله يعني ميبا واحد الدقيقه نشوف المكونات ديال الامتحان، شحال فيه من ورقه، شنو اللي كاين في المحاور الاخرين. ما نحاولش انني نفهم او نبغي نجاوب، لا، غير نشوف شنو كاين. مفهوم؟ من بعد كنمشي للتكستو. خصني نقراه بور لو مينوس واحد 4 المرات، يعني الا ما قريتي والو واحد 4 المرات، لان التكستو كيكون عنده ريلاسيون مع المحاور الاخرين. ديما التكستو كيكون عنده علاقه مع داكشي اللي جاي لتحت في الامتحان. راه بعض المرات شي حوايج كيكونوا في الاسئله لتحت وهما راه كاينين في التكستو، يعني بعض المرات داكشي ديال لا غراماتيكا ولا ليكسيكو كيكونوا عندهم علاقه بالتكستو ولا اكسبريسيون اسكريتا تامبين. موي بيان، بيرفكتو. بالنسبه للانواع ديال النصوص اللي كتعطانا ماشي بالضروره يكون بحال التكستو هذا، يقدر يكون بحال هذا الشكل. يقدر يكون عندنا انترفيستا مثلا، انترفيستا يعني واحد المقابله اما صحفيه ولا مقابله ديال العمل الى اخره. يقدر يجينا una كارتا يعني رساله، او لا بور اكزومبل un كوريكولوم فيتاي يعني واحد السيره ذاتيه. المهم في هذا الشيء هذا كيما بغى يجي التكستو نقراه مزيان باش نفهمه، باش نقدر انني نجاوب على اسئله الفهم، لان اسئله الفهم راه فيها مثلا 15 نقطه، يعني علاش نخلي انا ديك 15 نقطه تضيع؟ بالتالي نقرا تكستو موي بيان، بيرفكتو. اذا غادي نحاول نقرا بعجاله التكستو وميسمو تيمبو، غادي نحاول انني نشرح يعني بالعربيه باش تفهموا اكثر، لان ما بقاش عندكم وقت يعني سميتو لا بريباراسيون. بالتالي غادي نحاول انني نشرح لكم بالعربيه. موي بيان. راكيل، اذا نبداو. راكيل está hablando de su vida familiar con algunos internautas. يعني راكيل تتحدث عن حياتها الشخصيه او العائليه مع بعض رواد الانترنت. مي إرمانو رامون، راكيل الاشاره فهي تشيك اون تشيكا يعني فتاه او بنت. Mi hermano Ramón y yo no entendíamos muy bien lo que les pasaba a nuestros padres. يعني الإشارة يعني الكلمات اللي بالأحمر فهي أفعال، والأكثرية مصرفة في الإمبيرفكتو والإنديفينيدو، وكاين عاوتاني عندنا واحد البيربو في الكونديسيونال. المهم ركزوا بزاف على الأفعال. هاد الجملة هادي راكيل قالت أنا والأخ ديالي رامون ما كناش كنفهموا مزيان، نو انتندياموس موي بيان لو كي باسابا ا نويستروس بادريس، داكشي اللي كان كيوقع الاب والام ديالنا. ايوس نو نوس كونتابان نادا، هما ما كانوش كيعاودوا لينا شي حاجه. يا نوسوتروس نوس دابا ميدو بريغونتار، وحنايا كان كيجينا الخوف اننا نسولو، ما كناش كنقدروا نسولو. مي بابا تراباخاندو موتشو y llegaba tarde. الأب ديالي كان الامبيرفكتو كان يعمل كثيرا، trabajaba mucho y llegaba tarde، وكان يصل إلى المنزل متأخرا. llegaba tarde. mi mamá no podía soportar، لم تكن يعني تستطيع تحمل ماذا؟ هذا الأمر. eso يعني no podía soportar eso
هذا الامر y asumir sola la responsabilidad de la casa y de los hijos وتحمل المسؤوليه يعني لوحدها مسؤوليه المنزل والاولاد. se quejaba de que todos los problemas يعني كانت تشتكي بان كل المشاكل يعني los debía solucionar ella يعني خاصة هي اللي تحلهم يعني اللي تحل هذوك المشاكل يعني ديما كانت كتشكى. a veces أحيانا lloraba el clima en mi casa era tenso يعني الأجواء ولا الجو في المنزل كان متوترا. el clima en mi casa era tenso tenía tantas preguntas en mi cabeza يعني كانوا عندي بزاف ديال الأسئلة في يعني في راس ديالي. muy bien. era por nosotros واش هادشي على قبل واش بسببنا حنا. mi papá era malo واش الأب ديالي سيء. mi mamá no lo entendía واش ما كانش الأم ديالي كتفهمو. no lo entendía. كي va pasar con la familia شنو غادي يوقع مع العائلة. mi mamá estaba en la casa واش bueno mi mamá estaba هذه ماشي بريغونتا. mi mamá estaba en la casa الأم ديالي كانت في المنزل. tendría que buscar un trabajo واش كان عليها تبحث على عمل. هذا الفيربو يستا يعني كونجوغادو في الكونديسيونال. سي فانا سيبارار بارا سيمبري واش غادي يتفارقوا للابد. هادو كاملين كانوا اسئله كيدوروا لراكيل في راسها. a causa de esta situación بسبب هاد الحاله هادي mis notas empezaron a bajar يعني النقاط ديالي بداو كيهبطوا. بديت كنجيب نقاط يعني طايحين. y no quería contarles a mis amigas todo lo que pasaba en nuestra casa وما كنتش كنبغي نحكي للصديقات ديالي داكشي اللي كان كيوقع في الدار ديالنا. porque me daba vergüenza لحقاش كنت كنحشم y me sentía muy sola y triste وكنت كنحس انني وحيده وحزينه. la verdad صراحه es que no sabía qué hacer لم اكن اعرف ماذا افعل y cómo reaccionar ante esta situación وكيف ساتفاعل مع هذه الحاله. اذا ندوز الفقره الثانيه. Finalmente llegó el día en que nos contaron que mi papá se iba de la casa. وأخيرا وصل ذلك اليوم اللي غادي يقولوا لنا فيه بأن الأب ديالي يعني خرج من المنزل. sentí que el mundo se me venía abajo يعني كنت أحس يعني كنت كنحس بالأرض كتدور بيا. هذا مثال إسباني كيقولوا هما يعني كيقولوا سينتي كي الموندو سي مي بينيا اباخو يعني هذا التعبير باللغه الدارجه ديالنا كنقولوا كان بحال كنحس الارض كتدور بيا بحال داخل بحال لا. muy bien. y otras preguntas me preocuparon واسئله اخرى كانت تشغلني او تحزنني هي يا نو veremos más a mi papá واش ما بقيناش غادي نشوفوا الاب ديالنا الاب ديالي. donde iba a vivir يعني فين غادي يسكن فين غادي يعيش. كي iba a pasar شنو غادي يوقع له. primero le eché la culpa a mi mamá في الاول كنت كنلوم ماما يعني الام ديالي. من بعد después me enfadé con papá يعني تخاصمت مع الاب ديالي. علاش؟ porque hablaban mal el uno del otro لحقاش كل واحد كيعاود شي حوايج خايبين في الاخر. كتمشي عند الام ديالها كتعاود حوايج خايبين على الاب ديالها. كتمشي عند الاب ديالها كيعاود حوايج خايبين على الام ديالها. Estoy segura, أنا متأكدة, de que muchos adolescentes como yo han tenido que vivir la separación de los papás. يعني أنا متأكدة بأن الكثير من المراهقين, muchos adolescentes, مثلي como yo, خصهم يعني كان يجب عليهم التعايش أو يجب عليهم التعايش أو نعم أن يعيشوا فراق أمهم يعني الأم ديالهم والأب ديالهم الوالدين ديالهم. Debemos entender, خصنا نفهموا es que es un momento muy duro أن هذه فترة جد صعبة بالنسبة لهم para ellos. Bueno, los padres también lo pasan muy mal, perdón. يعني الآباء كيدوزوا هذه المرحلة هذه بشكل سيء. وخاصهم deben el verbo deber يجب عليهم deben poco a poco acostumbrarse a la nueva vida يعني خصهم شوية يعتادوا على الحياة الجديدة la nueva vida. يعني الفقرة الأخيرة pero ellos deben dejarnos lejos de sus problemas يعني لكن
هما خصهم يخليونا بعاد على المشاكل ديالهم. اي كي سي tienen algo que اي سي tienen algo que decir que lo hagan entre ellos. ولا كانت شي حاجه خصها تقال بيناتهم que lo hagan entre ellos y no nos piden o nos pidan que los hagamos nosotros. وما يحاولوش انهم يدخلونا في الموضوع ديالهم. pues los queremos los dos. اذا حنا كنبغيوهم بجوج. los queremos a los dos y no podemos tomar partido por ninguno. وما نقدروش اننا نميلوا لشي واحد فيهم. هذيك tomar partido يعني بحال المعنى ديال a favor de، يعني اننا نفضلوا واحد على واحد. يعني no podemos، لا نستطيع ان نميل الى شخص الى احد فيهما. muy bien. اذا ندوزو لاسئله الفهم. muy bien perfecto. بالنسبه للكومبرينسيون بحال هنا عندنا 15 نقطه 15 بونتوس. السؤال الاول ماركا كون اكس التيتولو اديكوادو، يعني غادي دير واحد اكس في العنوان المناسب. العنوان سيما التيتولو. اذا ركزوا معايا ونجاوبوا جماعه. A padres responsables, quejas de una esposa, la separación de mis papás, una familia feliz. إذن بما أنني ترجمت المعنى ديال العناوين فالعنوان راه واضح وباين نشوفوه. إذن سي la separación de mis papás، la separación افتراق أبي وأمي. muy bien perfecto. ejercicio الثاني دي سي es verdadero o falso، يعني غادي تجاوب قول، يعني قل هل صحيح أم خطأ. Los padres hablaban de sus problemas con sus hijos، يعني الأبوين أو الأب والأم كانوا يتحدثون أو كانوا يتحدثون hablaban de sus problemas، يعني كانوا كيهضروا على المشاكل ديالهم مع الأبناء ديالهم. واش verdadero o falso؟ vamos a ver. bueno la respuesta es falso. إذا ما كانوش كيتعاودوا المشاكل ديالهم مع الأبناء ديالهم. أراكيل، بالنسبة لراكيل no le preocupaba la vida que llevan sus padres. واش راكيل ما كيحزن، لا يحزنها أو لا يشغلها ولا لا يقلقها مثلا الحياة اللي وصلوا لها الآباء ديالها؟ إذن جواب هو فالسو، لأن راكيل كيهمها، يعني كيقلقها داك الشيء، يقلقها الحالة اللي وصلوا لها الآباء ديالها. muy bien. سي las amigas no sabían lo que le pasaba a Raquel. واش الصديقات ديالها ما كانوش عارفين شنو كان وقع لها؟ claro que verdadero، لأنهما في التكستو لتحت في الفقرة الأولى يعني ما كانش كتحكي sus problemas sus amigas، كانش كتعاود المشاكل الصديقات ديالها. راكيل نو ديفينديا نينغونو دو سوس بادريس، يعني ما كتحاولش انها تميل لواحد الشخص، يعني الاب او الام ديالها. يعني هي كما قالوا يعني في الاخر انهم لوس كيريموس لوس دوس، يعني كنبغيوهم بجوج. اذا الجواب الصحيح هو verdadero، يعني راكيل نو ديفينيا او نو ديفينديا نينغونو دو سوس بادريس. muy bien. إذا السؤال الثالث هو contesta las preguntas siguientes، يعني أجيب على الأسئلة التالية. La primera pregunta: ¿a qué se dedicaba la madre de Raquel؟ يعني شنو كانت كدير أو شنو كانت كتخدم الأم ديال راكيل؟ إذا بما أن قالتها راكيل فاش كانت كتعاود قالت لنا la madre está en casa، يعني ما كانش خدامة، وبالتالي غادي نسميوها ربة بيت. وربة بيت بالإسبانية كنسميوها ama de casa. La madre de Raquel es ama de casa. السؤال الثاني: ¿Cómo influyeron los problemas familiares en los estudios de Raquel؟ يعني كيف أثرت المشاكل العائلية على دراسات أو على دراسة راكيل؟ كيفاش أثرت هذه المشاكل على الدراسة ديال راكيل؟ bueno sus notas empezaron a bajar، يعني بكل بساطة أن النقاط ديالها بداو ينخفضوا، بداو يعني كتجيب نقاط يعني جد منخفضة.
السؤال الموالي بوركي سي سيبارو لوس بادريس دي راكيل، علاش افترقوا الاب والام ديال راكيل؟ يعني كجواب غادي نديرو لوس بادريس دي راكيل سي سيبارون، يعني الابوين ديال راكيل تفارقوا لحقاش بوركي لا مادري نو بوديا اغوانتار ماس، لان الام لم تكن تستطيع التحمل اكثر، نو بوديا اغوانتار ماس ni asumir toda la responsabilidad del hogar، وما تاخدش المسؤوليه ديال المنزل وديال الابناء ديال لوغار اي دو لوس hijos de los hijos. كنقولوا la casa ولا كنقولوا el hogar بحال بحال. También el padre pasaba la mayor parte del tiempo en el trabajo، وكذلك الاب كان كيدوز معظم الوقت في العمل. اي volvía tarde a casa، وكان كيرجع للدار معطل، يعني كان يعود للمنزل متاخرا. كسؤال اخير ¿Cómo reaccionó Raquel cuando sus padres se separaron؟ يعني كيفاش تعاملت راكيل فاش تفارقوا والديها. راكيل سوفريو موتشو، يعني راكيل عانت بزاف. سي موسترو موي بروكوبابا، يعني بدات كتبان، يعني كيبان عليها انها حزينه جدا وانها يعني مقلقه بزاف. اي تشو la culpa tanto a su madre como a su padre، يعني حملات المسؤوليه الام ديالها والاب ديالها. muy bien. ahora pasamos a lengua، يعني دزنا من الكومبرينسيون المحور الاول، دابا ندوزو المحور الثاني هو لينغوا اللي كيكون فيها غراماتيكا y conjugación et lexico también. muy bien. اذا في لينغوا كيبداو ديما بلا كونجوغاسيون. بالنسبه لا كونجوغاسيون كيعطيو جوج ديال التمارين تقريبا. التمرين الاول فهو سهل، بحال هنايا قال لكم conjuga los verbos entre paréntesis en el tiempo y modo indicados، يعني غادي تصرف هاد الافعال بين قوسين في الزمن اللي عطاوك هما indicado، يعني المشار اليه ولا المحدد. مثلا راكيل اسير غنصرفوها في تو في الامبيراتيفو، يعني في الامر. راكيل كلمه كيعرفش مضامير، واش انا، واش انت، واش جو، تو، ال، ايا، نوسوتروس، فوسوتروس، فوسوتراس، ايوس، اياس. بما ان راكيل بنت، هي، يعني راكيل غادي نقولوا لها هي، ها. اذا ضمير ثالث جو، تو، ال، ايا، هو هي، ها. بالتالي شنو غادي تكون؟ غادي تكون اس. راكيل اس توس ديفيرس، إن صرفنا اسير الامبيراتيفو. muy bien. la madre de Raquel buscar trabajo، يعني la madre de Raquel يعني تبحث عن عمل، نصرفوه في الفوتورو، يعني بوسكار نصرفوه في الفوتورو. إذا la madre de Raquel اش من ضمير؟ la madre يعني الأم ديال راكيل، يعني الأم، يعني هنا عندنا يعني شخص واحد، راه الام ديال راكيل، الام يعني هي اللي عندها، هي اللي كتبحث على، ستبحث عن عمل، وبالتالي غنستعملوا ايا الضمير الثالث. بالتالي غادي يكون الجواب بوسكارا تراباخو. سي اوي اليوم. el padre irse de casa، سيذهب من المنزل، سيذهب من المنزل. غنصرفوه في البريتيرتو بيرفيكتو اللي هو الباسي كومبوزي في اللغه الفرنسيه كمقابل. إذن غيكون الجواب هو el padre se ha ido de casa، لأن الفيربو ريفليكسيفو، داكشي علاش درنا ديك سي. muy bien. دي راكيل نو ساكار بويناس نوتاس، راكيل ما كانش كتجيب نقاط مزيانين، غنصرفوها في البريتيرتو انديفينيدو، يعني في الانديفينيدو في الباسي سامبل يعني كمقابل ديالو في اللغة الفرنسية. إذن غادي نقولوا راكيل نو ساكو بويناس نوتاس. إذن هذا سهل جدا لأنه كيحددوا لي كاش من زمان. ندوزو للتمرين الثاني. pon los verbos entre paréntesis en el tiempo y modo adecuado. هنايا كاين فرق. هنايا كيقول لك يعني تصرف هذوك الافعال بين قوسين على حساب الزمن المناسب. اذا انت خصك تكون فاهم الجمله وعارف السياق ديالها، اذا لاحظوا معايا هنا راكيل ديسيا كي سوس بادريس ريكونسيليارسي، يعني
دي السيار يعني يتمنى. إذن وحنا بما أننا عارفين بأن إلا عندنا دي السيار كي في اللغة الإسبانية دي السيار كي ديال التمني، إذن كيجي موراها هذاك الفعل كيكون كنصرفوه في السوبخونتيفو. اش من زمان في السوبخونتيفو؟ باش نعرفوا الزمان اش من زمان في السوبخونتيفو غادي نشوف هذيك دي السيار كي فاش من زمان مصرفه. هنايا في الجمله راه كاين دي السيار كي، هذاك دي السيار مصرف لينا دي السيار في البريسنتي دي انديكاتيفو، بالتالي هذاك الفعل اللي غادي يجي موراه غادي يجي في البريسنتي دي السوبخونتيفو، وغادي يولي الجواب هو سي ريكونسيليين. muy bien. الجمله الثانيه algunos adolescentes sufren traumas porque sus padres tener problemas. algunos adolescentes sufren يعني كيعانيو. سوفرين الفيربو سوفرير، يعني ما كاين حتى شي اشاره هنايا بحال دي كواندو ولا سي ولا دي سيار كي ولا كيرير كي ولا بالتالي هنا كاين فعل عادي سوفرين تراوماس بوركي سوس بادريس. اذا بما ان الفعل عادي هذاك سوفرير يعني جا في البريسينتي، بالتالي غادي يكون الجواب هو تينين، يعني نصرفو تينير حتى هو في البريسينتي دي انديكاتيفو. يعني بعض المراهقين كيعانيو من تراوماس بحال مشاكل او لا، هذا بسبب والديهم عندهم حتى هما مشاكل، مفهوم، او عقد سوفرين تراوماس بحال عقد او لا الى اخره. الجمله الثالثه mientras la madre cuidar، بما ان الام يعني تهتم بالاولاد ديالها. El padre se dedicaba a su trabajo mientras la madre شنو نديرو cuidaba. mientras بما أن الأم كانت تربي أبنائها cuidaba de sus hijos. El padre se dedicaba a su trabajo، يعني الأب كان كيمشي للعمل ديالو. muy bien. الجملة الأخيرة Cuando Raquel se acostumbre a su nueva situación، يعني عندما راكيل تعتاد على حياتها أو على الحالة الجديدة nueva situación poder. يعني لما كيجي cuando عقلوا مزيان cuando زائد بريسنتي، لأن هذاك acostumbrar سي acostumbra الفيربو acostumbrar فاش مصرف في البريسنتي دي سوبخونتيفو. عقلو كواندو ماس بريسنتي دو سوبخونتيفو غادي نشوفو هذاك بودير فاش غنصرفوه في الفوتورو. عقلو كواندو ماس بريسنتي دو سوبخونتيفو كيعطينا الفوتورو. اذا كواندو راكيل سي acostumbre a su nueva situación podré mejorar su rendimiento escolar. مفهوم؟ جيد جدا. ندوزو دابا لا غراماتيكا. لا غراماتيكا يعني اكثر كيعطيكم تمرين واحد بحال هنا قالوا لكم كومبليتا كل اوبسيون كوريكتا، يعني غادي تجيب اجيبوا بالاختيار الصحيح، جاوبوا بالاختيار الصحيح. لا اوبسيون كنعنيو بها الاختيار. اذا من هنايا كنشوف السياق وخصني نفهم الجمله. راكيل لا سيباراسيون دي لوس بادريس es muy dura، يعني بور ولا بارا. راكيل افتراق او يعني افتراق الابوين ديالها هو صعب جدا. واش نقولوا بور راكيل بالنسبه، يعني بالنسبه هنا كنعنيو بالنسبه لراكيل، هذيك بالنسبه الى واش بور ولا بارا؟ اذا الجواب هو بارا. بالنسبه الى راكيل لا سيباراسيون دي لوس بادريس es muy dura. ثانيا los padres de Raquel se han separado، يعني افترقوا. واش نقولوا بوركي ولا بوركي؟ نو سي انتنديا، لحقاش ما كانوش كيتفاهموا. اش من بوركي فيهم؟ لاحظوا معايا، يعني خذوها يعني ركزوا معايا فيها. هي ديك بوركي هذه اللي مفرقه وفيها السينتو، هذه ديما كتستعمل للسؤال لماذا، وكجواب لماذا كنقولوا لان، يعني كنستعملوا بوركي مجموعه لان. بوركي ديال السؤال وبوركي مجموعه ديال الجواب. غنديروا الثانيه اذا الجواب الصحيح هو بوركي نو سينتيديان، ما كانوش كيتفاهموا. ثالثا راكيل نو لي بريوكوبا سولو لا فيدا دي سو مادري، يعني بالنسبه لراكيل ما كانش كيهمها ولا يقلقها حياه الام ديالها فقط، بل ايضا
لا دي سو بادري، هذيك لا كتعود على لا فيدا، بل حتى الحياه ديال الاب ديالها. اذا اش من سينو؟ والسينو الاولى مفرقه ولا الثانيه؟ اذا بل هي كنستعملوا سينو اللي مجموعه، سينو اللي مجموعه. موي بيان. نينغون ونينغونا. نينغون يعني لا احد، والا كان ديك الكلمه اللي تجي موراها مذكر، ونينغونا حتى هي لا احد الا كان ديك الكلمه اللي تجي موراها مؤنثه. مثلا هنا اميغا يعني راه باينه، يعني ninguna amiga se interesaba por sus malas notas. يعني حتى وحده من الصديقه ديالها، حتى صديقه ديالها، يعني حتى صديقه ما كانش كتهتم بالنقاط ديالها. موي بيان، بيرفكتو. اذا موي بيان. ندوزو الليكسيكو. الليكسيكو يعني السؤال اللي عطاوكم هو بوسكا ان التكستو، يعني قلب في النص لوس ايكيفالنتس، يعني المقابل ديال هذه الكلمات اللي عطاوكم. مثلا اغوانتار يعني تحمل، يتحمل. كومبريندياموس. اذا نشوفوا اغوانتار هو الاول، نشوفوا المقابل ديالو سوبورتار. عقلوا اغوانتار مقابل ديالها ايكيفالون هو سوبورتار. كومبريندياموس المقابل ديالها في النص هو انتندياموس، يعني كنا نفهم. اما كومبريندياموس ولا انتندياموس. كومبريندير بحال انتندير. موي بيان. لاحظوا معايا اغوانتار خصنا نركزوا شي شويه ونكونوا ذكيين. بما ان اغوانتار جاء في الانفينيتيفو، يعني فعل جاء في الانفينيتيفو، داك المقابل خصو يكون حتى هو فعل في الانفينيتيفو، يعني باقي ما مصرفش. بي لاحظوا معايا كومبريندياموس يعني هذا الفعل هذا جا مصرف لينا في الامبيرفكتو، اذا خصني نقلب على فيربو في الامبيرفكتو. اوكوريا يعني فيربو في الامبيرفكتو، خصني نقلب على فيربو اللي في الامبيرفكتو يعني كيساويه. الامبيانتي يعني اسم، بالتالي خصني نقلب على اسم. موي بيان. اوكوريا يعني كان يقع، المقابل ديالها حتى هو باسافا، يعني فيربو باسار في الامبيرفكتو. الامبيانتي البيئه، المقابل ديالها الكليما، يعني هادو بحال لهم نفس المعنى. موي بيان. Ahora pasamos a funciones comunicativas، يعني كندوزو la comunicación. قال لك relaciona la función comunicativa con la expresión adecuada، يعني غادي تربط هاد التعبير هذا يعني التواصلي يعني مع التعبير المناسب con la expresión adecuada. اذا كيعطيكم واحد كيوضعوكم في السياق. بحال هنا قالوا لكم راكيل لي ديسيا سو بريما، يعني راكيل كتقول البريما ديالها سو بريما ديالها، يعني بنت العم او الخال ولا هذا. كي سوس بادريس سي ان سيبارادو، بان الاباء ديالها تفارقوا. سو بريما يعني هاد البريما ديالها سي رياكسيون او لا رياكسيون اكسبريساندو un sentimiento de pena، يعني بحال عبرت ليها بواحد الاحساس ديال الاسف، ولا ديال يعني انها حزينه لهذاك الامر اللي وقع. اذا شنو غتقول ليها؟ اذا عندكم لا اكسبريسيون دي بينا، يعني اكسبريسار بينا. اشنو غادي نديرو؟ غادي نشدو ديك اكسبريسار بينا وغادي نصلوها بسهم مع التعبير المناسب لهذاك السياق اللي ذكروا ليناهم. ما غاديش نصل بسهم كاع دوك التعابير، سينو اون فونكسيون، يعني التعبير واحد. اذا هنايا التعبير اللي صحيح هو cuánto lo siento. يعني نو مي ديغاس كنعنيو بها، يعني بحال قالت لها ما تقوليهاش، لا ما تقوليهاش، بحال كيقول شي حاجه وكتعجب كيقول لا ما تقولهاش، بحال هكا. نو مي لو بويدو كريير، لا يمكن ان نصدق. سي cuánto lo siento، كم انا يعني اسفه. سي نو لو سابيا، ما كنتش عارفه، نو لو سابيا. اذا الجواب الصحيح هو سي. موي بيان. اذا السؤال الثاني في لا كومونيكاسيون، يعني las funciones comunicativas، قال لي completa el diálogo expresando la función indicada، يعني غادي تكمل هذا الديالوغو التعبير
المناسب. اذا نقراو الاطار اللي عطاونا، السياق اللي عطاونا. قال لنا سيدي لا بروفيسورا نوتا كي راكيل استا تريستي، يعني الاستاذه لاحظت بان راكيل حزينه. اي نو بريستا اتنسيون ان كلاسي، وما كتنتبهش في القسم. لي انتريسا سابير بوركي، يعني الاستاذه كيهمها انها تعرف شنو واقع لها. اذا اشنو تقول الاستاذه؟ يعني داير لكم بين قوسين موسترال انتريس بور الكي، يعني كتظهر الاهتمام لشي شخص ما. شنو غنقولوا لها؟ اذا كجواب على هذا غنقولوا كي تي باسا، تي باسا الغو، كي تي باسا شنو واقع لك، تي باسا الغو، يعني اما كي تي باسا ولا تي باسا الغو، بحال. وغادي نتبع عليها تي بيو موي تريستي، يعني كنشوفك انك حزينه. اذا شنو الخلاصه ديال هذا الشيء؟ الاسئله اللي عطات البروفيسوره انها كتظهر الاهتمام ديالها ليك راكيل، يعني موسترار انتريس بور الغين. كي تي باسا شنو وقع لي، شنو واقع؟ كي تي باسا شنو واقع؟ كي تي باسا الغو، واش وقع لك شي حاجه؟ تيبيو موي تريستي، تيبيو كنشوفك حزينه جدا. شنو قالت لها راكيل؟ يعني هنايا هي لا بروفيسوره اللي خصها تقول صافي، اما راكيل راه مجاوبه. اسكي تينغو موتشوس بروبليماس ان كاسا. بونو قالت لها راه لحقاش عندي بزاف ديال المشاكل في الدار. واخيرا وصلنا لاكسبريسيون سكريبتا اللي الاكثريه يعني كيلقاو فيها مشكل لانهم نقصوا من الباجاج وبزاف ديال الحوايج. بالتالي غادي تحاولوا انكم باش ما قريتوا بزاف تكستوس وكتحاولوا تبحثوا تشرحوا دوك الكلمات، راه غادي يكون عندكم واحد الرصيد معرفي. بونو نقرا لكم لا اسبريسيون سكريبتا. ديسبويس دي لا سيباراسيون دو سوس بادريس، من بعد الافتراق ديال الاب والام ديالها، راكيل كوينتا سوبيدا انون بلوك، يعني راكيل كتعاود الحياه ديالها في واحد المجموعه ولا ابلا ذي كانت تتحدث حول لا نويفا سيتواسيون دو سوس بروبليماس دي سوس بادريس بيردون، يعني الحياه الجديده او الحاله الجديده ديال الاباء ديالهم بعد انهم تفرقوا. هضرات لهم على الحياه ديالها الدراسيه، على العلاقات ديالها مع الاخ ديالها والابوين ديالها والاصدقاء ديالها، مع الاحاسيس. بونو كتحكي لهم على الاحاسيس ديالها. بونو هذا الشيء الاكثريه كيقول لكم في 15 سطر. بون الا درتو غير 10 ديال السطور راه مزيان، مفهوم؟ اذا انا نعطيكم واحد الاكزامبل اللي هو حاولت انني نوضع واحد الاكسبريسيون سكريبتا اللي هي بسيطه جدا بكلمات بسيطه، يعني كمحاوله مني انايا تقدر تفيدكم شي شويه. اذا واحد الاكسبريسيون سكريبتا يعني درتها لكم باش تعاونوا بها. اذا نقراها لكم. Después de la separación de mis padres siento algo horrible porque nunca he imaginado vivir esta situación. كاين واحد l'acento sobre situación حاولوا ديروا فوق او. Ahora mi padre vive lejos de nosotros. Mi madre está muy desesperada y muy triste sobre lo que ha pasado. يعني اكثر استعملت البريتيرتو بيرفكتو كزمن يعني الباست، يعني زمن الماضي القريب باش يعاونكم. كاع الا ما عرفتوش تستعملوا الانديفينيدو والامبيرفكتو حولوا كل شيء الافعال البريتيرتو بيرفكتو، هذاك كنستعملوا مع الفيربو ابير ماس بارتيسيبيو باسادو، يعني هذاك زمن سهل. ولكن الاكثريه ديال يعني اكثر زمن سهل في الماضي هو الامبيرفكتو. كيبقى داكشي على حسب السياق وعلى حسب الجمل كي دايرين. موي بيان، اذا نكملوا. Mi madre está muy desesperada y muy triste sobre lo que ha pasado, ya que he sacado malas notas casi en todas las asignaturas a causa de este problema familiar. Es que mi mente estaba siempre preocupado, pues mi relación con mi hermano ha sido bien, pero con mis padres ya no como antes, porque ahora siento perdido y no confío en nadie, tampoco mi relación con mis amigos. أنا خاصة واحد الإسي perdón لأنني bueno كلافي يعني خاصني كلافي إسبانيول بوريسو بحال دوك الأسنتوس اللي كنساو هذا حاولوا تزيدوهم. Mis amigos puesto que últimamente
no he vuelto a jugar con ellos por motivo, يعني بسبب por motivo de este problema tan grave. Verdaderamente, صراحة, siento muy triste y muy perdido porque a mí me gustan los dos. ¿eh? Y no quiero que se paren. وما بغيتش انهم يتفرقوا. بونو واحد ليكسبريسيون سكريتا اللي هي موي فاسيل، يعني حاولت ان نستعمل الكلمات الاكثر يعني سهوله. مفهوم؟ ما بغيتش نستعمل كلمات يعني يعني شويه صعيبه على حسب المستوى وهذا. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا وعرفتوا الطريقه كيفاش تجاوبوا. اذا كنتمنى لكم التوفيق وبوينا سويرتي في vuestros exámenes ان شاء الله. hasta otro vídeo.